أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الحمد لله المهيمن المحسن التيام ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسل حين شاء القرآن في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه مع القمران والتعاقب المروان الله أكبر لا إله إلا الله أكبر لله الحمد أما بعد فاعلموا أيامكم حتى يوم عيد الله عليكم فيه العواعد الإحسان والرجاء فالدرجات والعفو والغفران وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر لا إله إلا الله أكبر لله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدكم يعني